الاسم بالخير؟ سليمان داود سليمان. حي الله سليمان، ايش تبيع؟ بش قد هذا؟ والله ب 500. واحد ب 500. هذول كم واحد بيه؟ 10 5000، وهاي 5000، وهذول كم واحد؟ يعني 15 صار. نعم. 15. ايش فطورك اليوم؟ والله تمن وعدس. ايش اللي تفطرين؟ سمك وطاوة وتمن وكباب. سمك وطاوة وتمن وكباب صار. هذول صاروا مالي اشتريتهم. الله يرحم والديك. ايش تاكلين؟ طاوة وتمن. هاي مال طاوة وتمن. بعد ما يصير هذا هو. بابا حيدغج، قولي كباب، هاي مال كباب. بعد اريد منك شغله واحدة. إيه؟ من تفتح لا تجيب هاي الطفلة معك، خطيه. صح. خطيه خليها بالبيت. الله يرحم والديك. الله يحفظك. بعد ايش تدين عمو؟ اشتريتي ملابس على العيد؟ لا. هاي مال tracksuit. بعد شو تريد؟ وين بيتك؟ برا ساعة. ايجار قاعد ملك؟ والله غرفة واحدة، يعني 7 نفرات. 7 نفرات بغرفة؟ إيه والله. 4 بنات وعندي ولد واحد. 7 بغرفة واحدة. وابني مواليد 2011. هسه يريدوا منك تطلع وتشتري لهم فطور زين وتطلع على البيت، تاخذ طفله معك، وهاي مالك اللي سمينا. هذا اللي اشتريته منك هو وهذاك. ان شاء الله. تاخذه ما اريد منك. بس تقوم تعزل وتطلع تفطر بالبيت. صح. ومرته الاخرى لا تنزل هاي الطفلة خطيه. خليها بالمدرسة. شو اسمك انت؟ آية. حيو آية. تحتاجين شيء آية؟ تقوم اخوي اطلع على البيت افطر زين. آية تروحين تشترين كباب واشتري طاوه تريدين؟